الو. السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين. وعليكم السلام، اهلا حجيه. ان شاء الله كل مريضان شفاء بده ان شاء الله. امام حسين انا مع هر کس حاجت. حجية، صوتك يقطع، اتصلي بعدين، عندي هواية اتصالات. الو. السلام عليك يا سيدي ومولاي. وعليكم السلام. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. ترى السلام مرة واحدة، لا تلح، فضني، شو تريد؟ جئتك مستجيرا بك أن ترحم العراق والعراقيين. يا عم، والله مالي علاقة بهاي الامور، رب العالمين راح يطلعني من الجنة من وراكم، عوفوني رحمة لأهلكم. الو، نعم. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. وعليكم السلام، هلا بالحجي. يا مولاي يا أبا عبد الله، هؤلاء زوارك يأتون من كافة أنحاء العالم. اي حجي، وشنو تريدون بالله؟ أنت أعلم بالقلوب، والقلوب إن شاء الله تتقارب، ولا أستطيع الطلب لأنك تعلمون. حجي، كبر عقلك وروح اقعد يم مرتك واطفالك وامسح رقمي وممنوع تخابرني. الو. السلام عليك يا أبا عبد الله. وعليكم السلام، تفضل، شنو رايد انت الثاني؟ والله ما أدري شو أقول يا أبو عبد الله. لا لا، قول، لا تستحي. جيتك متعني من البصرة. والله يا ابن عمي انا ما داز عليك. وطالب سادس وتعيني بهاي السنة، توفقني إن شاء الله بالسادس وأطلع كلية. ادري انا مراقب عليكم، انا مدير تربية، اللي يريد اطفال يجي علي، اللي يريد فلوس يجي علي، المريض يجي علي، طالب مقضيها السنة كلها يلعب بوبجي وبنهاية السنة يجي علي يدور نجاح. لا وفوق هذا تطلبون بعين صلفة، ولا عبالك قبل 1400 سنة غدرتوا بي وقصيتوا راسي. احسن شيء ابدل خطي وارتاح منكم.